الله أكبر جدا، الله أكبر جدا. الناس عن صلاتك. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. صلاة عبد الرحمن الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. جلبان التاء. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سمع الله لمن حمده. ما شاء الله. سبحان الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 اللهم اغفر لنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك. اللهم اغفر لنا. إنا لله وإنا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.